السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. الله والصلاة والسلام على رسول الله. أن هذه سيارة تويوتا كورولا، جاء ملاها الصباح باش يخرجها، حط كونتاكت موجود، لكن دمرار ما فماش. علاش؟ لأن اسمع ريتها ما فماش دمرار، ما عادش فما دمرار. الحالة هذه المشكلة من الباتري، لازم تغير الباتري، لأن حتى العمر نتاعها توا 4 سنين لازم تتغير. لا 3 سنين. 3 سنين. اسمعها. ولهذا ما الامور كما هكا كي تصير كما هذه معناتها المشكله باتري. شفت كي يهرب، ما دام هرب بالضوء كله معناتها الباتري على الاخر. تو بعد ما دزيناها ومشيت بها مشوار نخدم وتخدم، فهمتوها؟ تخدم عاديه. علاش؟ لانها في النهار تعتمد على الالترناتير اكثر شيء، ويفضل كورون، يفضل الكهرباء تعطيه للباتري باش تخدم به. في الحالة هذه إذا استعملها الإنسان نهار كامل، بعد ما يلقاها الصباح ما عادش فيها فارغة بالكل، يدزها ويستعملها نهار كامل ويبيتها. ثاني يوم الصباح، يعني الصبح إذا كان يلقاها نفس الشيء ما تخدمش، معناتها ما عادش فيه حتى شك إن هي البطارية لازم تتغير. شيء غير البطارية، كان سيارة جديدة ماشية 25,000، ما فيش حل غير البطارية، لأن هي طبعا البطارية عمرها 3 سنين توا تنجم تكون ماتت. هذا الحل الوحيد. طبعا جربناها من غدوه حي الصباح، لقينا البطاريه فارغه ما عادش فيها. يعني في الحاله هذه راهي ما فيهاش فائده، لازم تغير البطاريه. تو باش نغيروا لها بطاريه سهله ما فيها شيء. هي تحل السيبور هذايا وتحل الكوس هذايا بتاع 10 ومنهم بتاع 10 كلها بالعشره، حل عمر سهله ما فيها شيء. هذايا تحلها من جهه واحده برك ترخفه، وتحلها من جهه واحده برك بعدها. ما تقربوش لهذا لان هذا فيه كورون ينجم يعمل لك تمثال. ديما مشيه لجهه الماس حتى تنحيه. هكاكا لازم تمشي هكا جهة الماس ما يسالش. حل تو من هنا هذاك الماس يسموه هذاك السالب، يعني موا مش مشكلة برشا. حاجة دورة. وهذا البيس اللي هو الزايد فيها شيء تغيير البطارية نتاعها كيش ما أسهل منها. البطارية نتاعها تخدم تقريبا هنا في تونس تعمل من 250 ل 280. انت والموديل والماركة. هذه كانت راكب فيها ايتاشي نحينا ايتاشي تو جبنا لها فارتا تعمل 250. ديما نردوا بالنا من السالب والموجب، ديما الاتجاه نتاعو يكون صحيح، ونثبتوا فيه. ديما تلقى الموجب اللي هو احمر وكبير واسع خشين، والاخر جويد. لا ايه. تو هو جبنا بطاريه من نوع اخر اكبر، لان الاخرى صغيره وما مش موجوده منها. يعني تركب نفس الشيء، يعني ما تخافوش منها. علاش؟ لان الميزه اللي في الموديل هذا كون الكوس باتري هذا كبير. شفتوه؟ هذا كبير معناتها يجي على هذه، مش هيك النوع الجويد اللي انت اللي انت باش تقعد محصور فيه. لا، هذه هي اللي مركبين اللي كانت راكبه فيها، اللي هي كيما نتاع الار 5 قبل وكاتريال وغيرها. لكن هذه توا كبيره تولي عاديه كانها باتري. وحتى السيبور عاملينه كبير. شفتوا السيبور مقيوس على حاجتين، على الكبيره وعلى الصغيره، يعني يركبوه منه ومنه ما في شيء. يعني وهكا هذه بالنسبه للسياره فيها كليماتيزير مكيف تم ممتازه. علاش؟ لان تخدم له ما شاء الله. هيا كم ركب السيبور قبل، ركب السيبور قبل هكا صافا هكا يمشي عليه، يمشي هكا. هما راهم ديما كي يخدموا حاجه ستوندار تمشي مع الناس الكل، لان يتوقعوا انه فما حاجه في بلاد معينه كل حاجه مش موجوده. ما هيك بس الاخر غادي. شفتوها حتى السيبور تقول خادمينه ولا هذه، يعني نفس الشيء، خاطر ستوندار خادمينه.
فما بلاصه يدخل فيها ولا مش حاشيه، فما بلاصه يدخل فيها تلقى ساعات. شلون ركبناها الباتريه هذه العريضه؟ الفرق شنو هو؟ الفرق كون التيج هذا جاء اطول شوي، زدناه كاله، عملنا له الكاله هنا باش يولي يكبس على الباتريه ما عادش تتحرك. هذا الفرق، خاطر الاخرى جايه بالعلو وهذه جايه بالعرض، اما تمشي من خدم سي محمد. تو ركبناها وكبسناها ولا بس. هون تخدم تو تبع، سكت وعاود خدم تابع ممتاز. هذا واحد منهم نجموا نرجعوه، هذا مثلا الفرق شنو هو؟ الفرق كون التيج هذا جاء اطول شوي، زدناه كاله، عملنا له الكاله هنا باش يولي يكبس على الباتريه ما عادش تتحرك. هذا الفرق، خاطر الاخرى جايه بالعلو وهذه جايه بالعرض، اما تمشي من خدم سي محمد. تو ركبناها وكبسناها ولا بس. هون تخدم تو تبع، سكت وعاود خدم تابع ممتاز. هذا واحد منهم نجموا نرجعوه، هذا مثلا عملنا له الكاله هنا باش يولي يكبس على الباتريه ما عادش تتحرك. هذا الفرق، خاطر الاخرى جايه بالعلو وهذه جايه بالعرض، اما تمشي من خدم سي محمد. تو ركبناها وكبسناها ولا بس. هون تخدم تو تبع، سكت وعاود خدم تابع ممتاز. هذا واحد منهم نجموا نرجعوه، هذا مثلا لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.